الربانية الحاجة الوحيدة اللي كتخليني ما نبقاش نسمع الضحك ديال وليداتي. مرة مرة حتى الذبان ما بقاش نافع. فين هاد الغبرة طارق؟ فين يا حبيبي؟ اي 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 مزيان. فين غبرتي يا صاحبي؟ توحشناك. صاحبي طارق كادر للبيع، فرصة ومناسبة، ندير معاك ثمن زوين، اضرب معايا صاحبي طارق. طارق بدري واعر. القدام.